إن رسول ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلى امرأتك إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم ما أصابهم ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح إن موعدهم الصبح إن موعدهم الصبح إن موعدهم الصبح هم الصبح هم الصبح صبح ठीक है आगे أليس الصبح هو بقريب أليس الصبح بقريب صبح بقريب أليس الصبح بقريب صبح زمان صبح بقريب